مرحبا بكم في لا سيري جديده بكونسيبت جديد. غادي نحاول كل مره نستضيف عندي اون بيرسون اللي غادي تقاسم معكم التجربه ديالها، اما في العمل اما في الدراسه اما في اي مجال اخر اللي يمكن لكم تستافدوا منها، لان تنآمن ان من التجربه نتعلم. اليوم غادي نتكلموا المحور ديالنا هما لي زيتود اون فرانس اي سورتو بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا دي زي او. اوكي الوغ اليوم تنرحب بحسنه étudiante en France en L3 dans un IAE. Alors غنخليها تقدم راسها من عندي انا علاش نهضر. اوكي دونك c'est Hasna Nguiri. Je suis étudiante en 3e année licence à l'IAE. IAE, c'est Institut des administrations des entreprises. C'est une école de management, mais la particularité c'est que elle est pas payante. Donc quelle ville? Tu es dans quelle ville? Je suis à Nancy. À Nancy, ok. Oui. Et donc si tu veux bien parler على le parcours ديالك، كيفاش درتي باش وصلتي زعما شنو هو le parcours، شنو قريتي في المغرب، comment tu as fait donc toute ton histoire. نبداو من الباك. من الباك وي اوكي سي alors انا خديت الباك ديالي في lycée Louis le Grand. J'ai pris un bac international option français. Quelle branche? J'étais sciences physiques. Ouais. Ah, PC, ok. Sciences physiques, option français, خديت الباك ديالي. ديالي. ما école marocaine. Oui, oui, voilà. اسمعي شي واحد Louis Grand نفس. لا هي ديك لا ماشي ليسون. Afès ياك Afès. Afès. Exactement, j'étais à Afès. خديت الباك ديالي sciences physiques. Après, bien sûr, après le bac, on postule partout, on est un peu orienté parce que bon. Surtout, on a rappelé شنو واقع. Ouais, ok. Mais du coup, après le bac, je me suis dit que tout ce qui est physique, chimie, certes, j'ai eu des très bonnes notes. علاش لحقاش تقول خصك تقرا باش غادي تجيب la note باش C'était pas toi, c'est pas ce que tu voulais faire. OK. شنو بغيت ندير سي كو زعما نعرف شي حاجه اللي كونكريت اللي غادي تعاوني في الحياه ديالي على باز. Oui. Du coup, je me suis orientée directement économie, gestion, c'est des trucs اللي نشوفوهم كل نهار. Des trucs تيعاونوك كيفاش انت تعيش كيفاش خاصك تفكر. بزاف اللي كيكونوا بيسي تيديروا ايكونومي. J'avais fait une vidéo là-dessus parce que كلشي تيحقر l'économie في الليسي ومن بعد سي ça. Allez, la course. كلشي pour l'économie. Et donc tu as fait? J'ai fait classe prépa. OK. C'était la première année في الناس اللي عندهم sciences physiques ما عندهمش الحق يبوستوليو pour ECT. Ah oui. Du coup كان ECS. OK. Sauf que فاس في مولاي إدريس ما كايناش ECS. ديكشي باش جينا لهنايا مولاي إسماعيل مكناس. فيجي لا شانس باش نتعرف على مدام وداد هنايا. Du coup après les classes prépa, j'ai passé aussi le score ديال l'IAE وكان عندنا la possibilité باش ندفعو. Pardon, شنو هو le score ديال l'IAE؟ Alors le score ديال l'IAE bien sûr هو واحد تيست تدوزو pour accéder les IAE. D'accord. Parce que ماشي غير تجيو تبوستوليو بحال لي فاكولتي زعما بري سيليكسيون تتباسي واحد لو سكور وخصك ابارتيغ كاين واحد لو سوي ديال داك لو سكور اللي جو بونس كو كل عام تيتبدل. اوكي. دو كو خصك بيان سور تجيب مزيان سكور باش تكلاسا جونغ يكون عندك ان بون سكور بوغ تبقى لك انت داك لا بوسيبيليتي دو شوازير لا فيل ولا لي اللي بغيتي. Donc là le score il te donne la possibilité de choisir parmi le classement des IAE parce qu'il y a un classement. Exactement. OK. Les IAE en France sont classés. Il y a ça change selon les branches marketing, finance, كل وحده وفاش. Et tu as postulé à travers Campus France. Oui. Campus France. Sauf que Anna, je me suis dit que غادي ندير واحد لو شوا في حياتي. عام الا عاودتيه ولا الا سقطتي فيه ولا ديما غادي تربح شي حاجه، غتربح واحد الاكسبيريونس. دوكو قلت غادي نمشي بور لا بروميير فوا انا لفرنسا وغادي تكون عندي واحد لا ريسبونسابيلتي اللي خصني فهمتي جو دوا اسوري داكشي. شنو غادي ندير؟ ما غاديش ندفع ديريكتومون ال 3 دفعت ال 3 مي دفعت ال 2 اوسي. علاش قلت الا دفعت ال 3 ديريكت غادي يكون عندي 3 في l'IAE. Oui, tu parles de L3 l'IAE. الا دفعت غادي تكون عندك واحد لا بريسيون ديال تقرا ان سيمستر. Tu dois commencer à chercher un master. خصك تقلب على ستاج. وانا قلت بغيت فريمون نعرف فين
ماشي اللي حيت لقيتو غادي نديرو انا غادي نقلب وغنعرف شنو كاين وهاد لافيل وهاد لافيل وهاد لافيل. Ok, donc si j'ai bien compris pour récapituler, دابا انت منين كملتي les classes prépa, tu n'as pas postulé pour faire un L3 directement في l'IAE. Tu as préféré postuler le L2, c'est-à-dire ترجعي باللور بعام باش يمكن لك يعطيك الفرصه هذا انك بحال tu vas t'offrir une année d'intégration pour être plus à l'aise. Exactement. Donc داكشي علاش tu n'as pas intégré le L2 في l'IAE, tu as intégré le L2 في une université. Exactement. ومنها عاد غدوزي عاد ندوز لا 3 Ouais, je te année. laisse expliquer, oui. Du coup, j'ai accédé à l'AL2 pour économie-gestion à la faculté de droit de Nancy. J'ai passé داك العام بحال هكاك. Après, تيكون عندك لو شوا خصك genre pour choisir l'orientation ديالك. Soit économie pour passer le L3 خصك soit économie ou bien gestion. Ok. Du coup, bien sûr, انا gestion, غادي نختار gestion. واحد لا بارتيكولاريتي اللي بزاف ديال الناس زعما ما تيكونش عارفينها سي كو كاينين دي زي في فرنسا اللي منين ما تكونش لورينتاسيون جيستيون في لا فاكولتي تيكون عندك اكسي ديريكت ليها بلا ما كدوز داك السكور. D'accord. صوف كو هادشي ما كاينش بزاف ديال لي زي زعما تو دوا شيرشي بور سا صافي خصك تفاليدي جا تنجح في العام ديالك وتتاكسيدي ديريكتومون ليها. Et donc الناس اللي باغيين يديروا L2 en France, tu as déjà passé l'expérience. Comment ça se passe? C'est faisable, pas de souci. Un étudiant marocain, plus ou moins assez bon, est-ce qu'il peut continuer ses études en France en L2 sans problème? Bien sûr, tranquille. إلا كنتي نتا باغي دير شي حاجة وعندك داك لا فولونتي باش توصل لشي حاجة راك غادي ديرها. سيغ لي زيتود في لونيفرسيتي نقول شويه صعاب لحقاش خصك دير كلشي راسك انت اللي تدوا البروف انا هو تيعطيك الكور تيشرح لك ولكن راك الا ما قلتيش راسك وفيشيتي راسك وفهمتي راسك راه ما عمرك غادي دير هادي. انا جو بونس كو هادي هو المشكل اللي تيكون هو انك يكون عندك داك La méthodologie de travail, l'autonomie باش تخدم. exactement. وهادشي حنا اللي تنحاولوا ناكدوا عليه ان il suffit pas d'avoir d'étudier زعما pour avoir une bonne note, il faut développer d'autres compétences. Parce que après le bac, tu vas être dans un autre pays, tu dois intégrer عندك problème d'intégration, problème de méthodologie, problème d'autonomie, problème de contact مع الناس. Et donc c'est des compétences qu'on appelle les soft skills اللي malheureusement حنا ما عندناش des centres de formation pour les soft skills. Exactement. C'est le plus important. Oui. Et on avait discuté tout à l'heure quand il y a d'abord pour accéder من L2 ل L3 une fois L3 تبغي دير الماستر راه خصك عاوتاني une sélection. وديك لا سيليكسيون الا ما كانوش فيها دونك جو ليس كونتينيي باسكو سي سا داكشي اللي وقع سي كو دابا شحال هادي كان يمكن لك كتكون تقرا ليسونس لا تكون تقرا ليسونس يمكن لك الا فاليديتي العام ديالك دوز نيشان الماستر في نفس لونيفرسيتي ديالك دابا تبدل البروغرام فين ما كنتي تو دوا بوستولي الماستر ديالك في كاع لي زونيفرسيتي ميم لونيفرسيتي اللي تقرا فيها انت بور باسي من ليسونس لماستر خصك تبوستولي. شنو هما لي كريتير باش تيقبلوك في شي ماستر زعما باش دير الماستر اللي انت باغي. بيان سور لي كريتير سي كو بيان سور تكون فاليدي العام ديالك الا كنتي جايب دي نوت مزيانين سي ان بلوس. سو كي كونت اوسي سي ستاج ديال لا L3 ديالك فين درتيه. اوكي ستاج ديال L3 ديالك فين درتيه لحقاش عارفين كاملين باللي تيقول لك هما ماشي زعما ما تيعرفوش لي زيتود ديالك ولا لا بالعكس تيقولوا كلنا يمكن نديروا لي زيتود كلنا يمكن ناخذوا ان ديبلوم. شنو اللي لا ديفيرونس اللي تخلي بين الناس هو داك لي زاكتيفيتي باراسكولير ديالك انت اور القرايه شكون انت شنو تدير. Ça c'est une grande question. هذاك الشيء Parce que d'abord, je te dis entre parenthèses, des gens qui ont le bac, tu sais le bac, tu sais le cursus scolaire, tu devrais postuler maintenant au Campus France, tu une motivation. Dès que la motivation, tu as je suis élève, je ne rien. ما كاين لا ستاج ما كاين لا شي بروجي اسوسياتيف ما كاين حتى
شي حاجه. وممكن هذا مناسبه نقولوا للناس راه شحال وحنا بحال دابا فاش كنتي في طرون كومان معايا ساليتي القرايه في لو موا دو ماي كونت اسكو تو as repris le travail حتى لو موا دو سبتمبر. تصوري معايا ان الواحد من لو موا دو ماي حتى لو موا دو سبتمبر هو مربع يدو alors que il faut faire des choses parce que كلشي غينفعك واحد الوقت. سي فري هي صعيب نقول زعما صعيب شويه هنايا في المغرب ملي تكون هكا في ليسي ولا شي حاجه باش دير شي حاجه في الصيف. علاش؟ ما عرفتش انا سوف كو انا كنت كندير لحقاش كنت كندير لا ناتاسيون كنت دوكو في داك لا بيريود ديال الصيف كنت كندير اونترينور في واحد لو كلوب تنعلم الوليدات الصغار. هادشي هذا دابا انا دايره في السي في بلي راني كنت اونترينور في 2016 وشنو جي ابري سي كو كيفاش درت التعامل مع واحد لو بيبي صغير تحيدو من واحد لوندروا اللي هو تيخاف فيه دابا فهمتي كيفاش كدير من داكشي واوسي عاوتاني كومون جيري لا ميم سيتواسيون مع لي بيرسون كبار فهمتي دي تروك اللي تتعلمهم او فور و ميزور من داك لي زيكسبيريونس اللي تدير. انا جونكوراج الناس فين ما لقيتي شي حاجه فين تخدم في الصيف ديرها. مور عاوتاني ديك العام في الصيف جي بوستولي خدمت بوندون شي 2 ولا 3 موا في سونتر دابيل في البال اشاك فوا زعما فين ما تجيك لوبورتونيتي تو دور لا سيزير باسكو ما عمرها غادي تعاود تعاود يعني تعمر لك السي في ديالك غادي تعمر لك السي في واي حاجه بلوس كو القرايه بلوس كو القرايه ديالك زعما داكشي اللي كلشي تيديرو بلوس كو الدبلوم ديالك غادي تعاونك بزاف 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 اسوسياسيون جو سي با كتلعب الفوت في شي ايكيب راه كيديفلوبي لك داك هذا لو سيستم كلشي تيعاون. ولا عندك اون شان عندك ان بلوغ عندك ان سيت عندك نيمبورط كوا المهم يفو با ريستي لي مان كروازي ا لونغور دو جورني وانت في التليفون ولا تشد انت تقرا تنسالي هاد لا سيري تنعاود نفس لا سيري غير تقرا راه كلشي تيقرا ملي كتجيك لوبورتونيتي خصك تجيب واحد تو دوا باسي واحد ليكزامان راك تجلس تقرا عليه وكتجيب النقطه ديالك. داكور دونك دابا انت يا حسنه اكطويلمون tu es en L3 في l'IAE de Nancy. شنو هما tes projets futurs? Alors pour les projets futurs, je vais dévoiler ça parce que c'est vraiment mon rêve. Il y a des secrets dans la partie, des secrets. Alors là pour le master inchallah déjà بغيت ندير واحد لو تروك اللي دابا ولا كلشي تيديروه هنايا في فرنسا سي كو مع الماستر ديالك تدير التيرنونس. وي تدير التيرنونس سريع عافاك شنو هي التيرنونس سي لو فيت ديال انك تدير لي زيتود ديالك اي او ميم طون تخدم في واحد لونتربريز داك لونتربريز تتخلص لك اي ليكول ديالك فين تقرا الا كانت شي ايكول بيزنس سكول تتخلص لك داك ليكول ديالك اي تتخلصك انت اوطون كي سالاري. Super ça. C'est très bien. Autant que salarié, tu reçois ta rémunération, avec les étudiants salariés, genre même pour le logement et tout. Tu as des associations ici, في داك المومون اللي تدوز داك لو مومون اللي تدوز داك ليكسبيريونس. Et ça dure combien de temps? انا زعما لا بور لانستون ça sera pour 2 ans ديال الماستر. Du coup كيكون عندك منين تتخرج هادشي هو علاش تنهضروا دوبي طالع غادي تخرج انت ابري ان باك بلس 5 ابري ان باك بلس 5 انت قريتيه كامل وانت حتى تصوب لي زيكزارسيس ديالك وتتخرج وتتبوستولي لواحد لونتربريز. غنجي انا دايره التيرنونس خدمت عامين في واحد لونتربريز شكون غادي يختار بيان سور واحد عنده اكسبيريونس ديال 2 ans او ليو كو هذاك. دوكو هذا زعما سي ان بون تروك اللي زعما جونكوراج اي واحد جاتو لوبورتونيتي يدير شي التيرنونس ويقرا او ميم طون. هي الصراحه ما تبقاش عندك اون في تتولي تخدم وتتقرا سي تا في فوالا واش تقولوا ما عنديش مي سا سي لا ماشي عندك اون في جو فولي با دير تا في زعما اكزاكتومون ماشي زعما فريمون ماشي يمكنش داك الراحه وتترتاح وهادي لا تتفيق تتقرا تخدم تتفيق تقرا وي لو فو سي لاج سي لاج Du coup, voilà. Je te souhaite merci beaucoup, merci. Et tu vas faire ton master dans quel domaine, dans quel عندك une idée? L'idée, l'orientation d'abord la L3 d'ailleurs marketing parce que déjà l'orientation ديالك في la L3. J'ai choisi marketing parce que باغي ندير management événementiel inchallah et plus spécialement sportif vu que je faisais du sport. Du coup voilà, très bien. Management
pourquoi pas un petit projet, une petite boîte de communication avec une cousine à moi, organisationnelle. Elle a pris son master, mais du coup, on prépare un petit truc. Ah, bah c'est très bien, très bien. Voilà. Je te souhaite un très bon courage, merci beaucoup. J'espère que هادشي كل اللي قلتي نستافدوا منه، وكما تنقولوا دائما التجربه هي احسن حاجه يمكننا نستافدوا منها، سواء التجربه ديالنا سواء تجربه الاخرين، وهذا هو الهدف ديالنا. دونك on dit un grand merci. Un dernier mot aux jeunes là qui nous écoutent. Un dernier mot. فين ما جاتك لوبورتونيتي تخدم ولا دير شي حاجه اور هذيك القرايه اللي تتقرا ديرها، سيزي لوكازيون اللي تجيك. جو سويت بون شانس لهذوك الناس كاملين اللي باغيين يمشيو، وديما غاردي اون تيت راكم مشيتو بور واحد لو بوت بريسي. و فوالا bon courage et bonne chance. Merci beaucoup pour tes conseils. À très vite pour une prochaine interview avec une autre personne. Bye bye. Au revoir.